فاهيتا دجاج بصوص الباربيكو، كلش هواية طيبه. طبعا الطاوه كنت مسوي بيها دجاج، okay، سويتها للباستا. بعدين هنا ضفت عليها دجاج مرة الثانيه، ضفت عليها بهارات اللي انتم تحبونها وبكيفكم. هنا ضفنا افطر وضفنا عليها بصل وفلفل، تريدون الوان او بس اخضر متوفر عندكم ماكو مشكله. ضفنا صوص الباربيكيو وضفت عليه كاتشب، وبعدين هنا جبن موزاريلا، اذا كنتوا تحبون هذا الشغلة تضيفونها، ما تحبونها لا تضيفونها، بس اهم شيء صوص الباربيكيو يكون مدخن ويكون يعني طعم الدخان بيه كلش هواية طيب، راح يطلع لكم نكهة خرافية. هنا نجيب الخبز مالتنا بعد ما سويناها بالسندويشات. هنا طبعا الخبز مو مستوى واحد، اكو طوال واكو صغار. بعدين خليتن وين؟ بالطاوه على مود يلچن وياخذ اللون كلش هواية حلو ومعدل. وبعد ما اخذن هذا اللون كلش مرتب، لان كهرباء ماكو، على مود اشغل لكم الكابسه. هنا هسه التكسيبه مالتن كلش هواية full وصارن طيبات، وهذا الشكل النهائي. لا تنسونا بال like والتعليق الحلو و share مع اصدقائكم وتسلمون.